اي هذه خطره راحوا دبروا طائره رومانيه. هذه الطائره الرومانيه قالوا لها كراوها بالدراهم باه تجيبهم ديريكت لقسنطينه. ايوه هي فريات. السلام عليكم ولاد بلادي وبنات بلادي. عندما يصبح البحث عن السفر للجزائر عبر خط مباشر إنجاز عظيم وانتصار عند البعض، هنا تعرف قوة وعظمة الجزائر. نعطيكم مثال. قبل ما نعطيكم المثال نولوا للزلاط. الزلاط هذا رانا فشحال ما جبدناش. نعطيك مثال. دارك وعندك واحد باغي يزورك وانت ماشي قابله وماشي حامله، بالك مشعوذ، بالك ما ينعشرش، بالك ما على باليش. هي تقول له باه تدخل لداري والله غير نسيها، ولا بغيت تدخل ما تجيش وحدك، يا تفوت على جاري قويدر وتجي عندي بلوطوته ومرحبا، ولا تشوف كاش واحد يسلفك الطوموبيل نتاعه وتجي عندي. المهم يا صوالحك ما يدخلوش عندي للدار. متفاهمين؟ اي هاكا راهي بيننا وبين واحد الجار. الله يحفظه ويستر. سمحوا لي طولت عليكم خاطر كنت مريض شويه. المهم الخطره اللي فاتت قال لك يا نجو بطيارتنا يا ما نجوش، قال لك كرامتنا فوق الجميع يا طيارتنا يا ما كانش، قال لك النيف اللي خلقه ربي اللقجع ما يطيحش. هذه خطره اللي فاتت. يا نجيب طيارتي لقسنطينه ديريكت ولا ما كانش. والجزائر تصنتحت قالت لهم انا نخسر سياتي على خاطر البوله هذه البوليطه غير هذه اللي ما تصراش. ايوا بقاو يديروا في التهريج. راح لمهم زعما بيهم بالفليزات نتاعهم وقعدوا في المطار يديروا في التهريج. المهم الريح في الشبك وحرموهم من المنافسه القاريه، يعني تاوحهم حرموا تاوحهم بهذه العقليه. عاودت جات هذه الدوره الافريقيه اللي راهم باغيين يديروها هذه الايام في الجزائر، قالوا لهم يرجعوا طيارتنا ولا ما كانش. روح هي الجزائر قالت لهم يلي مه نعجه ياكلها الذيب، اللي مه نعجه ياكلها الذيب. دارت ملف للاتحاد الافريقي ولا للفيفا وقالت لهم سياده الجزائر فوق الجميع، الا باغيين يجوا مرحبا بهم، نرسلوا لهم طياره من عندنا تجيبهم، باغيين يجيبوا طياره من دوله اخرى ما كاش مشكل مرحبا بهم. هذو شبان وولاد الشعب وراهم باغيين يجوا يمارسوا الرياضه وما نحرموهمش. اللي يشوفوها هذيك هي. الجزائر لا تحقد على الشعوب بل تأخذ الحيطة والحذر من الأنظمة الفاسدة. كما الخطأ اللي فاتت، يا نرسلوا لكم طيارة ولا تجوا على تونس ديروا الرومبوا وتجوا، ولا دبروا كما قال لك على رواحكم طيارة اللي تجيبكم. أي غير هي يقول لك اللي بغى الذل ربي سلطها عليه. عاودوها لهم هذه الخطرة. هي قال لك الخطرة اللي فاتت لعبناها واعرين، انفانتينو ما داهاش فينا في المطار، ياك جابوا انفانتينو ما داهاش فيهم. اي هذه خطره راحوا دبروا طائره رومانيه. هذه الطائره الرومانيه قالوا لها كراوها بالدراهم باه تجيبهم ديريكت لقسنطينه. ايوه هي فريات. ايوه تخرج الصحافه تاع شوف تيفي. ايوه وش كاتبه في ميسكم ولاد بلادي. اي شوفوا معايا اش راها كاتبه. انتصار كبير للمغرب، تأمين خط مباشر من الرباط لقسنطينة الجزائرية لمنتخب أقل من 17 سنة. برافو لقجع. شوف كانوا طالقينها برافو لقجع. شفتوا قوة الجزائر عندما يصبح الحلم حقيقة، وعندما يصبح الدخول لبلد الأحرار والشعب الحر انتصار. أيانا هنا نفهم باللي خطر اللي فاتت كي ما قدرتوش تدخلوا تما هزيمة، تما خطر اللي فاتت هزمناكم. ايوا كنتو تقولوا كرامتنا فوق الجميع يا طيارتنا يا ما كانش، ياك هذيك كنتو تقولوها. هيا ورا هذيك الكرامه سيدي ويجي يقول لك برافو لقجع. يا كنت غير ذاك النهار كنتو تقولوا يا طيارتنا يا نجو بها يا ما كانش، ثم الطياره الاخرى الكرامه راحت معليش. انا والله لكي شفت الطائره الرومانيه تفكرت هذيك الغنيه اللي تقول الروميه وما درتي فيا، اعطيني صوالحي ونكوتي نروح لدارنا وياه. واه اخوتي واه، ما على باليش انا هذه الروميه من جايه، يا جايه من رومانيا ولا جايه من اليونان الله اعلم. انا خيكم زيدوا جيبوا معاكم مطيشه وجمعوها حدا البيلوت. انا هذا ما راني باغي، جمعوها حدا البيلوت
بهلا كان طرد قلت ذاك الكرسي اللي تجمع عليه تهود ديريكت من الطياره قبل ما توصل لك سنطينه. مع اللي تكون الطياره هذيك اللي تكون داخله مع اللي تكون مراقبه يكونوا مراقبينها غايه، اي يحسبوها كاش ذره نوويه ولا كاش حبوبه راهي بيطلقوها في الجزائر من الفوق. احنا تواعنا ثاني حاجه اللي كما قال لك الحمايه، اي نهنوكم منها في الجو. ما تبقى لا مطيشه لا شوف تيفي وتزيد تشعل الحيه ديريكت. هيا بسلامي.